السلام عليكم أحبائي الكرام، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل أحوالكم يا رب. المهم أحبائي، عندي بزاف ما حطيت لكم وصفات. الأولاد راكم عارفين، الأولاد وقت الشتاء، الأولاد توجور مرضى. المهم أحبائي، اللي جبت لكم واحدة الوصفة رائعة وأكثر من رائعة، وراح نحكي لكم قصة هذه الوصفة. المهم أنا هنايا ولادي راهم يكحوا، قلت نشارك معكم ذي الوصفة. صراحة اليوم برك تعرفت على هذه الوصفة وعطاتها لي واحدة السيدة، راح نحكي لكم قصة الوصفة فيما بعد. المهم هنا نعطيكم المقادير تاع الوصفة بالضبط. هنايا عندي حبة بصل، هنا كبيرة شوية، ماهيش كبيرة بزاف وما هيش صغيرة بزاف، يعني متوسطة، ومن الأحسن يكون بصل أحمر. أنا عندي هنا أبيض وراني مستعجلة درت هذا الأبيض. عندي حبة ليمون متوسطة كما راكم تشوفوا، عندي فص ثوم كما راكم تشوفوا، عندي هنا عسل حر، من الافضل يكون عسل حر. انا عندي ذا العسل عسل الاكاسيا، هو حر، هما يقولوا حر مانيش عارفه، بصح احنا نشروه غالي هنايا. عندي زيت الزيتون وعندي زحتر، انا زحتر شريته ناتشور. المهم شريته راه خضر مازال ما يبسليش، كنت غسلته وحطيته يبس. المهم قلت لكم الحسل اذا كان يكون عندكم حر يكون احسن. البصل إلا كان عندكم البصلة الحمراء تكون أحسن. الزحتر ثاني كاين، أنا الزحتر ما درتوش يابس، هذا خضر شريته من كارفور، أظن اللي تصيبوه مع الخضرة اللي كانوا في فرنسا أو مهم في أوروبا، تقدروا تصيبوه مع الخضر بيو، تصيبوه ثم ماهوش غالي بزاف. المهم أنا شريته من ثم نستعمله، لكن ماهوش كيما تاع البلاد. المهم رانا نقضوا به فقط. المهم راح نعطيكم المقادير بالضبط لهذه الوصفة ونحكي لكم قصتها. كي نعطيكم المقادير، هنا أنا استعملت 2 مغارف زيت الزيتون، 2 مغارف زيت الزيتون أو ملاعق، كلمة يعرفوش كلمة مغرف. 2 ملاعق زيت الزيتون. المهم زيت الزيتون اللي تعملوه يكون حر بيو كما تحبوا نتوما. عندي هنايا 2 ملاعق عسل حر، انا هذا يقولوا حر وما ماناش عارفين يقولوا بيو. المهم انا هذا بيو عسل الاكاسيا. مهم غالي هنا عندنا، شيتو هذه القرعه الصغيره راكم تشوفوها نشروها تقريبا 6 يورو. المهم 2 هذا شيتو من انترمارشي يقولوا حر. المهم درت 2 معالق عسل اكاسيا هو اللي يقولوا حر، وهنا درت فص ثوم، ما ديروش اكثر. 2 معالق زيت الزيتون، 2 ملاعق عسل حر، ونديروا فص ثوم واحد، ما نزيدوش اكثر، فص ثوم واحد يعني راس ثوم صغير، هذا كما تشوفوا متوسطه، فص ثوم يعني احنا نقولوا الفص. هنايا راح نقطع البصله تاعي ونهضر ونعاود. الا كان عندكم، انا فقط راني مستعجله وحبيت نديرها اليوم ونسيت باش نجيب البصل الحمراء، بالحق ما رحتش المغازات، فقط رحت المحلات الملابس. وهنا اللي عرفت هذه الوصفه راح نقول لكم كيفاش. من بعد هنا نقطع ذيك البصله كلهم نديرهم في اناء واحد، نقطعها رقيق كيما اللي نطيبوها عادي، ونجيب حبه الليمون نحاول نقشرها، نقلع هذاك اللب الابيض وهذيك القشره الصفراء، فقط نديروا اللب، يعني نديروا العصاره تاعها الدخلاني تاعها فقط. انا راكم تشوفون نقطعها، نحاول نقطعها صغيره باش تطحن لنا مليح. المهم هذا الفيديو درته اليوم وراح نحطه غدوة إن شاء الله. هنا عندي الزعتر، ندير 2 مغارف الزعتر، هنا راني قطعتهم، شوفوا فقط شفت هذاك الخضر باسكو راه بدا يبس، عنده يومين ملي شريته وغسلته وحطيته يبس. هنا درت 2 ملاعق أو مغارف كما تفهموا زعتر مملوئين جيدا، ونحاولوا نطحنوهم بالميكسور حتى يولوا خليط عادي هكذا ميكسي. راح نشوفوا كيفاش. راح نعاود نعطيكم المقادير: 2 ملاعق زيت الزيتون، 2 ملاعق عسل حر، فص ثوم، نصف حبة بصل من الأحسن تكون حمراء، 2 ملاعق معمرين أو مملوئين جيدا زحتر، فص ثوم، وحده ليمون. انا الليمون عندي متوسطه، الا كانت عندكم حبه ليمون كبيره ديروا نص فقط، ولا كانت صغيره ديروها كامله. انا عندي متوسطه درتها كامله، بقى منها شويه فقط حصرتها. المهم بعد ما حصرت هذاك الخليط كامل نجيبوه هنا ونحاول نصفيه بالصفايه هكذا، نعصرو مليح، نطحنوه مليح. انا راح نعصرو مليح، نخرج فقط الخلاصه، نستحق الخلاصه تاع هذوك المكونات.
راح نشوفوا كيفاش هذه الوصفة. أحبائي راح نقول لكم قصتها كيفاه. أنا رحت اليوم الجيمو، راكم عارفين أصحاب أوروبا راهم عارفين باللي كاين الصولد في أوروبا، في فرنسا بالضبط. المهم أنا رحت جيمو ودخلت بنتي معايا، وبنتي كانت تكح عندها يومين ولا ثلاثة تكح هكا خفيفة وتروح، واليوم راهي زادت لها شوية. المهم شافتها واحدة السيدة ما شاء الله على ذيك السيدة، لا كانت تشوفني. المهم قالت لي اعطيني قناتك نشوفها. لا كانت تشوفني نوجه لها تحية منه ونقول لها ربي ان شاء الله هذه الوصفة اي واحد داوى بهذه الوصفة تكون في ميزان حسناتك ان شاء الله. هذيك السيدة وجهها منور ما شاء الله، وسيدة كبيرة عندها واحد 60 سنة ولا. قالت لي انا حاجة 4 مرات، وجهها ما شاء الله مصافي ومضوي يعني النور عليه. قالت لي سمعت بنتي تكح، قالت لي علاه ما ديري لهاش بنتك راهي تكح. وقلت لها والله خالتي غير اليوم بدات تكح، كانت خطره بصح اليوم تكح بزاف. قالت لي شوفي نقول لك شدي لها يا بنتي. قالت لي المهم قالت لي هذه الوصفه بالضبط، قالتها وعاودتها. قالت لي شوفي انا هي راجلها كان عشاب، وكان عنده محل كبير تاع الاحشاب معروف. ما شفتش على ذاك الاسم اللي قالته لي، مات على كل حال الله يرحمه ويوسع عليه بغى الرحمه هذا الوقت. المهم قالت لي شوفي يا بنتي لوجه الله نعطيها لك وديريها، واللي تعرفيه قوليها له هذه الوصفه. انا بما ان عندي قناه قررت نبارطاجيها مع متفرجيني، وان شاء الله تكون في ميزان حسناتها وحسناتي ان شاء الله. نحتاج فقط دعواتكم فقط، واللي عرفت هذه الوصفه تبارطاجيها باش تعم الفائده. قالت لي كانت عائلتي كامله فيها الكورونا واولاد بنتي، قالت لي هذه الوصفه اللي عالجتهم بها. شوفوا الوصفة كي تكون هكا بعد ما نخرج هذيك الخلاصة تكون على هذا الشكل. شوفوا على هذا الشكل، نديروها في علبة. أنا صفيتها في هذه العلبة، انتم تديروها في علبة وتغطوها، يعني عندها غطاء. أنا هذا كأس وعنده غطاء وضعتها فيه ونحتفظ بها جانبا ونعطيها لهم. نوريكم ذروك طريقة الاستعمال، ركزوا مليح على طريقة الاستعمال حسب ما قالت لي السيدة الله يجازيها بخير ويجازي كل المحسنين. المهم ان شاء الله في ميزان حسناتها يا رب. قالت لي في كاس ما يكون موايه، يعني كاس ما هو كبير ما هو صغير، ديري 2 ملاعق اكل، 2 ملاعق كبار او مغارف كبار في كاس ما هو كبير ما هو صغير. يعني كيما هذا راح نوريكم كاس كيما هذا، انا ما هذا ما هو كبير ما هو صغير. المهم انتم عينكم ميزانكم، ولا شتو الكاس كبير بزاف تقدروا ديروا 3. هي كاس موايه يكفي. قالت لي كل يوم مع الليل تعطيها لولادك. قالت لي تقدروا ديروها كبار وصغار. قالت لي لمده 7 أيام 2 مغارف كيما هكذا في كاس موايه تاع ماء دافي، ويشربوها اخر شيء ويرقدوا عليها. قالت لي وان شاء الله باذن الله. قالت لي ما با 3 أيام ولا، قالت لي اللي يكون مرض بالكورونا ويريح. قالت لي انا داويت اولاد بنتي وولادي، حتى انا قالت لي مرضت بالكورونا وداويت بها. قالت لي مع اني عندي لا طوسيون وعندي السكر، لكن باذن الله بريت والحمد لله. وان شاء الله يا سيدتي. المهم هي كبيره في اللاج، ربي يحفظك. وانتم المتفرجين الكرام اللي شافت هذه الوصفه تبارطاجيها سيلتو بلي باش تعمل فائده، وحتى احنا ندو الاجر. بغينا دعواتكم فقط. وقالت لي حاجه ثانيه نسيت باش نقولها لكم. قالت لي هذه الوصفه انا دائما الشتاء ما تخطينيش. قالت لي ملي نعقل وبديت ندير هذه الوصفه ما تخطينيش من الدار. قالت لي غير مرضوا ولادي بالكحه نديرها لهم، يمرضوا المهم اي حاجه. قالت لي في الشتاء ما تخطينيش هذه الكحه. وراكم عارفين الزعتر وزيت الزيتون والحسل والثوم والبصل الاحمر والليمون عندهم فوائد كبيره، يعني العصاره تاع كل الفوائد، مليحه للحلق مليحه للراس للكحه. المهم ان شاء الله تكون وصلتكم الفكره. انا حسب ما قالت لي السيده، والسيده تبان ما شاء الله عليها منوره في وجهها. المهم احبائي ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه، وما تخلوش الفيديو عندكم وتبارطاجوها للناس اللي محتاجين وصفات كيما هذه. هنا وصلنا لنهايه الفيديو، نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه، وان شاء الله نجيب لكم وصفات احسن من هذه، والى اللقاء.